أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. वीडियो والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك क्वालिटी अच्छी हो जाएगी। الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. ربك بأصحاب الفيل. الله سبحان الله أحسنت. ألم يجعل كيدهم في الصحف الأولى. صحف إبراهيم وموسى. لا